ما عادش نحكي معاك بالكل روميو. يجعل منك. برا بعدني. وش عملت لك يا اخي؟ برا بعدني يا روميو، 10 سنين نتبع فيك ما ربحت منك شيء. وش تحبي تربحي مني؟ حكومة مؤقتة؟ اسمعيني. حضرت لك مفاجأة كنقول لك عليها ما تدوخي. ما ندوخش. تدوخي. ما ندوخش. تدوخي. به قول. عملت لك page fan على الفيسبوك. هيا لا تربحك يا روميو، page واحدة. مالا تحبي 16؟ في بالك page واحدة تنجميها؟ انت ما تنجميهاش. في بالك حاجة؟ فيها 200,000 fans. أوب أوب أوب. يا خويا يا خويا، قداش عندي شعبية وقداش عندي معجبين. شفت يا روميو، يعطيني سخطة إن شاء الله. شفت يا روميو، قلت لك خذني تربحني. هو من ناحيتي يعطيك سخطة يعطيك سخطة. أما من ناحيتي. أما من ناحية عندك شعبية ما عندكش شعبية جملة. ليه؟ الخاطر ال page fan فيها fan واحد. شكون؟ أنا سميت روحي 200,000. سارة روميو. اسمع روميو. سميتهاش ال page Juliette Forever؟ اي كيما قلتي سميتها Juliette Forever. صحيت. واش قلتي؟ فاش؟ cliquez j'aime على ال page. يعطيك ال j'aime ان شاء الله روميو. تعرف يا روميو راني باش نعطيك ضربة نخرج لك القريمة اللي فيك. شبيك يا روميو؟ وعليه؟ صراحة ولا عندك برشا تزوحيل، والله ما عارفين الخطاب المزدوج. كيفاه؟ شنو كيفاه؟ مولد رب العالمين لا جيتني ولا جبت لي الموسم. يا بنتي يا اخي ما قلتلكش انا. شنو؟ ما مشيت مع صاحبي هذا الموسم الخطيب تخليه وحده مسكين. يعجبك شي تو. اسمعني، وزيد جات ما جاتك امي. ما جاتش. جات وجابت لك كيلو. كيلو شنو؟ كيلو. عليك كيلو زقوقو، الناس تحكي بيه هي كيلو زقوقو. يا بنتي شنو هي الفضيحة اللي عملتها لي؟ ماني قلت لك ما عادش تحكي على الزقوقو، يا بنتي الناس يسمعونا فضيحة، في بالك واحد شدوه شاري كيلو زقوقو بات في قلبه؟ عليه؟ يا بنتي مش normal، البارح تكلمي فيا في التليفون تقولي لي زقوقو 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 زقوقو، ما في بالكش تليفوني مراقب؟ ما عادش تقولي زقوقو تلفي. ماناش باش نقول. تلفي، قولي يا ربي اش نقول؟ اش باش نتلف؟ اش باش نقول؟ قول اي حاجة، المرة الجاية كي تكلميني قولي لي كيلو زطلة. حقها رومي. ماكش باش تروح لو الليلة. عليه؟ باش تبات هوني تعس عليا على خاطر انا بيتة وحدي. بالحق؟ وعليه بيتة وحدك لا قدر الله داركم وين مشوا؟ صار انا ما قلتلكش يا روميو. ماني انا البارح يا روميو. طيبت العصيدة بالكيلو بتاع الواحد هذاك. بتاع شنو؟ يا روميو. ما هو انا البارح عملت العصيدة بالكيلو هذاك بتاع الواحد. صحيح صحيح ما نقولش صحيح بالكيلو هذاك. وعملت زيادة، عملتها العصيدة بالحليب هذاك بتاع الجزاير اللي جبتهولي. ايش قولك في حليب الجزاير عجبك؟ اي bon هو مفلقت اما باهي. باهي عدى روحه. بعد ما انا عملت العصيدة. هي كلي ما جاتش عصيدة عصيدة، كلي هكا جات عصيدة. اما كانها هكا عندها النوايا نتاع محمصة. اما انا وليت انا عطيت لدارنا. وعطيت للحومة الكل. وخليت صحف عصيدة لي انا وياك يا روميو. تعرف يا روميو، يا روميو، تعرف يا روميو، صورت عليها قلب مكتوب عليه forever بالكاكاوية. أنا روحت لدارنا يا روميو. نلقى أمي وبابا وإخواتي الكل دايخين، وبابا في يده صحفة العصيدة ويصيح بيقول الله لا تربحك يا جولييت، الله لا تربحك يا جولييت. قعدت أنا نبكي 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 ونقول يا روميو يا روميو يا حبيبي إجاني. وجيتك؟ ما جيتنيش يا روميو. ما انا وش عملتي؟ شنو وش عملت؟ كلمت السمير جا وهزوه. يا بنتي مش قلت لك باش تكلميه سمير؟ وعلاش تعملي هكا؟ وخش بيه ابوك؟ يظهر لي زنزنو. زنزنو؟ جولييت. اعطيتي لامي صحفة زقوقو؟ شبيك يا روميو يا ولدي، راني بنت فاميليا قلت لك شبيك ونفهم في الاصول. هزيت لداركم قبل دارنا. الله لا تربحك يا جولييت، ما نخليوش نقص على دارنا اولى من داركم. روميو. امي وين ماشي؟ ماشي باش نعس على دارنا. اسمع، اجا هز صحفة الواحد هذيك. صحفة شنو؟ صحفة الزطلة. الزطلة. يا جوليات يا جوليات اسمعني يا جوليات، لحظة لحظة اسمعني، هاتي صحفة الزطلة وخلتي علي الجفة وكلميني محامي، ماذا بيك يكون مستقل يا جوليات.